السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عنا مكوى عادية وشغالة. قبل ما نبلش، إذا كنت بتهتم بهيك محتوى حط لايك ومتابعة. بحب أشكركم على التفاعل الحلو، ويلا نفك ونصلح. أول شي فكيت البراغي، بعدين فكيت كبسات رش المي والبخار، بلشت فك غطا المسكة، بعدين فكيت المفتاح، وبعدين فكيت خزان المي. بلشت أفحص وطلع معي العطل بالمفتاح. كمان لازم نتأكد إنه الثيرمال فيوز شغال. جبت مبرد بلشت أنظف المفتاح، بعدين فحصته والحمد لله إنه اشتغل وأعطاني قراءة جيدة. بلشت أجمع قطع المكوى، بعدين رجعت خزان المي محله والمفتاح وكمان الغطا على المسك. رجعت كبسات رش المي والبخار، ومثل ما شفتوا الضوء اشتغل والمكوى اشتغلت وصارت تطلع بخار. هيك بنكون خلصنا. ولا تنسوا اللايك والمتابعة، ولا تنسوا المسابقة لأنها بلشت وتلاقوها بصفحتي. وبالنهاية بحب أقول لكم إن الصيانة فن وليست مهنة.